عيط عليه واحد مسؤول، منين حضر عنده قال ليه الشريف هذاك المحل ديالك؟ قال ليه هي. قال لي غادي تسدو. قال لي كيفاش غادي نسدو والمحل راه مسجد منذ سنوات وكنجيو غير كنصليو فيه. واسمعوا تبعوا معايا مزيان في هذه العبارة. قال لي شوف الشريف، الا انت بغيتي المسجد باش تصلي فيه كاينين شي ناس باغينو لشي حاجة اخرى، وهذيك شي حاجة اخرى دير عليها علامة استفهام. فهدد الرجل وأغلق هذا المسجد ولا زال مغلقا، وبعد ذلك تحول إلى سكنة. تحول إلى سكنة. شتي الهاجس الأمني، الهاجس الأمني. أنت إلا بغيتي الجامع تصلي فيه راه كاين شي وحدين بغا لشي حاجة أخرى. شنو هي شي حاجة أخرى؟ واش عمر المساجد خرجت منها شي حاجة خايبة؟ ها؟ المجرمين اللي كيرتكبوا الجرائم يوميا هادوك حتى واحد ما كيقول عليهم بأنكم راكم باغيين ديروا شي حاجة خايبة في البلاد.